ماكو اسم مثل سمير صبيح. يعني اليوم تشوف ماكو؟ مستحيل، وما راح يجي وما راح يجي. على اي اساس؟ من اللي تخليه بدال سمير؟ ومن اللي عنده جرأة يجي ببرنامج منشد العراق ويعقب على قصائد؟ من اللي تأثرت به 4 أجيال؟ من اللي حاربته دول؟ سمير يا الاول حتى بالتشييع لا تهتم سمير، جنازتك تنقط شعر مو دم. انت اول قصيدة من الصدر تنشم، الراد يصير مثلك خله يتحلم، اكو غيرك تنازل للحكي وسلم. البعض قالوا سمير ايش سوى وايش قدم، دخل يسكتون، بس انت بقضيه حسين واقف فوق محزن. حكي. سمير مو بس شاعر، سمير نبي شعراء. نبي؟ سمير ما يجامل، عمود الفقرة سمير للشعر الشعبي. نبي هذا شوية صعب. شنو يعني صعب؟ لا بالعكس. لا. اتحدى اي شاعر خليجيا عربيا عراقيا يجي بمثابة سمير. سمير شعر حطك. سمير صبيح ما مختلف. اي لا، نبي الشعراء سمير صبيح.